السلام عليكم. ترند حاليا بسوريا يلعن روحك يا ميلاد، قال بده ادلب رماد. القصة بتدور حول هذا اللاعب اسمه ميلاد حمد. كتب منشور عبارة: لازم بكرة نفيق على خبر ادلب رماد بالكامل وبلا محافظة من محافظات سوريا. طبعا هذا اللاعب لساته عم يلعب بعد سقوط الجحش، وجماهير نادي الكرامة بمباراة مدري مع مين، المهم صار ينادوا ويهتفوا بهالعبارة: يلعن روحك يا ميلاد، قال بده ادلب رماد. بيقوم اتحاد الرياضة شو بيعمل؟ بيعاقب جماهير نادي الكرامة انهم ما يحضروا. طبعا يلي طالع هذا القرار هو يا اما هذا يا اما هذا، المهم واحد من الاثنين ما بعرف، اسمه مصطفى ياسين مدري شو، صاحب ماهر الاسد، والصورة بتحكي. ومين وافق على هالقرار؟ شبيح كبير من شبيحة أبو رقبة، هذا هو اسمه فادي الدباس. وهذا الشخص كمان اسمه موفق فتح الله. طبعا هدول الشخصيات مين اللي خلاهم ورجعهم؟ هو هذا الشخص اسمه فراس التيت أو الطيط. وطبعا هذا الشخص وصل لهون بعد، مثل هذا الشخص لما عدلوا الدستور بسوريا عام 2000 بعد ما فطس أبوه، عدلوا له الدستور ب5 دقايق. وهذا فراس التيت عدلوا له الدستور كمان مشان يستلم المنصب ويرجع الشبيحة والمفسدين. أنا أطالب من كل شي صاحي وواعي يتم فصل هذا الشخص والشبيحة اللي معه، شفتوا صورهم من شوي. وهيك بس سقط ربهم الأعلى وهن ما سقطوا. وطبعا هذا كمان فاسد كبير ما تم محاسبته، والختيار الجن هذا ما تم محاسبته. فأكيد يعني راح يضل المفسدين ويضل يعملوا حركات التشبيحية يلي كانت من قبل، خصوصا هذا الشبيح. والله ما عم بعرف هذا ولا هذا، المهم واحد منهم صديق ماهر الأسد لساته موجود بمنصبه وعم بيشبح، وهو ما صف جنب هذا اللاعب وأصدر القرار. يعني هذا الشخص شلون بيضل بهالمكان؟ ما عم بعرف أنا. طبعا لا ننسى هذا الشخص كمان فاسد، هو